المرحلة ديال المرحلة اللي حيت باش يوقف معاك بنادم في هاد المرحلة هادي، هاد الوقت هذا، يعني ما بين تكون ما بين الحياة والموت، وقف معاك راه هذيك هي أقصى مرحلة ممكن يوقف معاك فيها الإنسان بصفة عامة. يعني أمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. غادي معاكم كاملين واحد بواحد، ما غنسى حتى شي واحد، كلشي غيكون بخير. ما غنسى حتى شي واحد. أنا متأكدة أن هادشي غيفوت. ما كتبكيش دابا على المرض ديالي، اقسم بالله لا تنبكي على الطريقة كيفاش كيتعاملوا معايا الناس. قال لك ديما، والله الا ديما تيقول لك واش انا نستاهل.